درجات يا رحيم. وقف شلال الدم اللي بيصير هذا شعور لا يوصف، والحمد لله رب العالمين، والحمد لله اللي خرجنا منها سالمين غانمين. الحمد لله رب العالمين. ولكن أتينا إلى بيوتنا وهذا الخراب وهذا الدمار، يعني الكلام لا يوصف، لا أستطيع، مش عارف إيش بتكلم. هذا البيت أنا بنيته قطعة قطعة، دهنته، سويته، رجعت على بيتي مش بيت. أنا مش لاقي بيت. أنا شايف هنا خراب بيوت، مش شايف بيوت. شعور لا يوصف تحت صوت القصف وصوت الضرب والدمار في المنطقة. شعور لا يوصف. يعني الحمد لله اللي احنا اليوم حوالين بيوتنا لقينا نظر عليها، طمأنينا عليها، والحمد لله رب العالمين.